مرحبا بك أبو جاسم في ليلة تاريخية بالنسبة للمنتخب المغربي. معنا يحيى عطية الله. يحيى، يوم تاريخي للكرة المغربية. وبطبيعة الحال يوم تاريخي أننا استطعنا أننا نحقق الانتصار في المونديال اللي غاب علينا مدة طويلة هذه. الحمد لله. كنبغي نشكر الجمهور اللي حضر اليوم بكثافة وساندنا من الدقيقة الأولى لآخر الثانية في الماتش. الحمد لله. كنبغي نهنئ اللاعبين ونبغي نهنئ الجمهور اللي ساندنا اليوم، والحمد لله ومبروك علينا. كيف كانت الأجواء مع الجماهير الآن؟ الجمهور المغربي كيبقى جمهور كبير. صراحة أجواء عالمية زوينة. كنبغي نشكرهم وإن شاء الله مازال ما درنا والو، مازال أمامنا مباراة كندا. بماذا تشعر يحيى أنت؟ بطبيعة الحال كنشعر بالفخر، والحمد لله ربي وفقنا أننا انتصرنا اليوم، ومازال عندنا مقابلة جاية نحتفلوا اليوم ونعاودوا نوجدوا ثاني إن شاء الله مقابلة كندا. وفقك الله، وفقك الله. عودة إليك أبو جاسم. شكرا لك. خالد مع نايف أقرد مدافع المنتخب المغربي. نايف، أترك لك الكلمة، ماذا تقول في هذه الليلة؟ واش نقول لك، الفرحة ما كتوصفش. قبل الماتش ما يمكنش نشوفوا الميساجات اللي وصلونا في السوشيال ميديا ولا لي زابيل اللي وصلونا. ما عليك الا انك تقدم ماتش بحال هذا. والله لا، شكرا للجمهور المغربي. عارفين باللي مخلوعين قبل الماتش، حتى معاهم بغينا نجاوبوا ونبينوا اننا قد المسؤوليه. كل شيء تقاتل اليوم، منتخب اللي صعيب حنا عارفينه، مي كما قلنا مدرب قال في ندوه صحفيه خصهم يثقوا في هذا الشباب. الدراري قادين يقولوا الكلمه ديالهم، وان شاء الله باقي الماتش ديال كندا غنحاولوا نفرحوا دابا، وتعرف المغرب غتكون الروينه يمكن. الحمد لله. we trained so hard. تدربنا بشكل جيد وتدربنا خلال الأسبوع كله وبذلنا جهدنا، واليوم هذه المباراة انتهت. أحرزنا الهدف الأول وأحرزنا الهدف الثاني، والحمد لله. لقد كان يوما مميزا بالنسبة لك، ليس بالنسبة لي ولكل من يدعم المنتخب الفريق المغربي. هي فرحة كبرى بالنسبة لنا في كأس العالم، وإن شاء الله سنبذل جهدا أفضل. هذا يوم مميز. شكرا لك. رائع بالفعل. لقد كانت نقاطا مهمة للغاية أحرزناها اليوم، وقد أمنا بذلك منذ اللحظة الأولى. لم نستسلم، وكما تعلم ونحن الآن على الطريق الذي نحلم أن نكون به. شكرا لك يوسف. حمد الله. إذا مع يوسف النصيري مع عبد الرزاق حمد الله، هنا تكمن وحدة المنتخب المغربي. مهاجمان يتنافسان على مركز، لكنهما يعشقان مساندة المنتخب المغربي في كل لحظة. كل واحد يركز فقط على المجموعة. عبد الرزاق، مرحبا بك في هذه الليلة التاريخية، ماذا تقول؟ واش غادي نقول؟ الحمد لله، فرحانين بزاف، اللهم لك الحمد. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى، ومن فضل جميع الناس اللي تاقوا في هذه المجموعة، ومن فضل جميع المشجعين، لا المغاربة ولا العرب كافة. واللهم لك الحمد. هذه مباراة أخذنا منها 3 نقاط. إن شاء الله لازم المباراة الجاية إن شاء الله نلعب على الفوز باش نضمن التأهل 100% إن شاء الله. يوسف، يا لها من ليلة، وهنا فرحة الجماهير ما زالت مستمرة وستستمر. الصراحة فرحة كبيرة بالنسبة لنا وبالنسبة للجماهير والشعب كامل ديالنا. الحمد لله قدمنا أداء مزيان. النتيجة إيجابية كانت. حافظنا على الشبكة ديالنا، ما خديناش الهدف. وكيف ما كنقول كنشكر الجماهير، كنشكر اللعابة على هذا الشيء اللي قدموا. وهنايا حنايا ما كنتنافسوش، هنايا بالعكس حنايا كنتعاونوا هنايا باش نعطيو نتيجة إيجابية للمنتخب المغربي. ما كنلعبوش على حساب واحد يلعب على راسه ولا كنلعبوا على حساب التوني هذا وعلى الشعب المغربي ان شاء الله باش يكون فرحان بينا. الف مبروك. الله يبارك. الف مبروك. عودة اليك. صحة.